السلام عليكم اختي، عافاك عندي هاد المهنة ديال ال inox، شي حاجة زوينة بالنسبة للناس اللي وصلوني على البريمات. هما جوج بريمات، كلشي هادشي شي حاجة زوينة طبوعه. كاين هاد الكوكوط هادي ديال 6 يترو، شي حاجة زوينه، كتحل بحال هكا، كتحل من هنا وكتسد من هنا، كتسد بحال هكا، كتحل وكتسد هكا. شي حاجة راه نعاود نصورها ليه، ها هي 6 يترو عريضة زوينه، الشكل ديالها زوين، الثمن ديالها 300 درهم. كاينه هاد القويبيلات هادو قصار ثقالين، شي حاجة زوينه، 170 درهم. كاين المقادي، كاين هادي بالغلاقه ديالها كبيرة، عندها جوج ايديات، الايد هنا، هادشي كله مطبوع، كله inox. كاينه هادي ما عندهاش غلاقه، بحال هكا القليه طايره. كاينه هادي مطبوعة هنايا، مطبوعة هنا. كاينه هادي بالغلاقه ديالها، هادي اللي بالغلاقه 170، هادو 150، 150، 150. هادي حتى هي 150، هي بالغلاقه ديالها زوينة. هادي حتى هي كبيرة وطالعه شوية، عالية شوية، حتى هي زوينة. كلشي باقي نقي، كاين الحرق حتى شي حاجة، كلشي brillant نقي. هادي حتى هي 170، هادي 170، هادي 150، 150، 150، 170، هادو حتى هما 170. بالنسبة للبريمات كاين احجام مختلفة، كاينه هاد الصغيرة هادي 180 درهم، كاينه هادي، هادو كلهم 10 يترو، كاينه هادي وكاينه هادي وكاينه هادي. اللي بغى شي حاجة راه نعاود نصورها ليه شوية، يجينا شي جديد. البرما inox، كاس inox، inox d'origine ماشي تركي ولا شي حاجة. الثمن ديالهم 7000 ريال. كاينه هادي 7000 ريال، هادي كاينه هادي وكاينه هادي وكاينه هادي. هادي راه تقريبا 15 ايترو، الثمن الاخر ديالها 8000 ريال، راه تقريبا جديدة. كسكات ديالها حتى هي مطبوعة من التحت ومطبوعه هنايا، هي في الايد ديالها. طبعا نحاول نشد مزيان الطبعة في الشمال. هادي فيهم شي حاجة زوينة نقية، الثمن ديالها 8000 ريال. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا. رقم التليفون 07 79 65 15 56. في كازا في عين السبع. واللي بغى شي حاجة كنديرو توصيل، ومرحبا بالجميع. السلعة كلها نقية، شي حاجة زوينة، inox ثقال، لا حرج لا حتى شي حاجة، شي حاجة فنه. كاينه هاد البريمه هادي ما وريتهاش في الاول، نسيتها، ها هي مطبوعة بحال البريمه 6 يترو، الثمن ديال 200 درهم. هاد راه تقريبا جديدة نقية بزاف، الثمن ديالها 200 درهم. بغى شي حاجة يتواصل معنا، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ عندي هاد الصالون بغيت نبيعو، راه باقي ال qualité مزيانه، l'éponge ديال الشركة، هو الزربيه ديال الحرير، وفيه جوج ديال الكوتيات، تلانطات نقيين. بالنسبة للعبار هو هذا 4.7 متر 89، والسداري فيه 3 متر، الزربيه فيها 4 على متر ونص. بالنسبة لنمره التليفون هي هذه، وبالنسبة للثمن هو 4000 درهم. كيف ما قلت لك l'éponge ديال الشركة، طلعت نقيين، العود راه باقي نقي، والزربيه ديال الحرير. مرحبا. السلام عليكم اختي، عندي هاد الطناجر بغيت نبيعهم. كاينين هاد الثلاثة هادو راه ديال مصر، طياب راه معروفين كي دايرين فيهم وراه ثقال. كاينه هاد الكبيرة هادي الثمن ديالها 300 درهم، هاد ال moyenne الثمن ديالها 150 درهم، وهادي الثمن ديالها 70 درهم. كاينه هادي الثمن ديالها 200 درهم. كيف ما قلت لك ال qualité ديالهم شي حاجة مزيانه وديال مصر. وهذه هو النمرة التليفون اللي بغا، مرحبا. السلام عليكم اختي، عندي هاد المواعن بغيت نبيعهم. كاين هاد البلاطو هذا راه بال doré وباقي جديد، راه بالكرتونه ديالو بالفرشي ديالو، عمرو تستعمل، الثمن ديالو 150 درهم. كاين هذا ديال les cupcakes فيه 3 étages، ها هو الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد التبصير هذا بالسيبوره، ها راه باقي فيه les accessoires ديالو، حتى هو ما مستعملش، بالكرتونه 35 درهم. كاينين هادو 4 البياسات راه هما باقيين بالبلاستيكه 20 درهم. كاين هاد البلاطو هذا ديال les salades ديال الحوت، راه كبير ما بينش مزيان في الفيديو ولكن راه كبير، الثمن ديالو 100 درهم. بالنسبة اللي باغي شي حاجة ها هي نمره التليفون، مرحبا. السلام عليكم اختي، عندي هاد المواعن بغيت نبيعهم. كاينين هاد الفنايق هادو، هاد هو الشكل ديالهم، 3 pièces بالكرتونه ديالهم، عمرهم تستعملوا، الثمن ديالهم 150 درهم. كاينه هاد l'appareil ديال بانيني سيارة. وفي نفس الوقت راها كتولي شوايه. الثمن ديالها 100 درهم. وكاينه هذه اللي كتبريزونطيو فيها les gâteaux، اي حاجة راه معروفة، الثمن ديالها 200 درهم. هذه راه الكبيرة. هذه هي نمره التليفون، اللي بغى شي حاجة مرحبا. السلام عليكم. عندي هاد الماعن بغيت نبيعهم. كاينه هاد المقله هذه راها ثقيلة، الثمن ديالها 80 درهم. كاين هاد présentoir حتى هو بهذا ديالو، الثمن ديالو 70 درهم. هذه الثمن ديالها 20 درهم. هادو راه ديال تركيا، البريق ال moyen والبريق الكبير، معاهم هادو ديالهم 150 درهم. هذا حتى هو الشكل ديالو 70 درهم. وهذه راه باقا بالكرتونه ديالها 4 يترو، باقا جديدة عمرها تستعملات. هذه الثمن ديالها 100 درهم. هذه نمره التليفون، مرحبا. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيده. عندي الدار ديال الطلامط، هي دار رائعة اللي في اللوينات، مخدومة بال galon en double اللسان كما كتشوفوا. المخدة deux faces، فيها هاد ال face، ها هو ها ال face الثاني ديالها، ها هو هذا هو ال face الثاني ديالها. ها هي العبار اللي فيها 12 مخده ديال 90، وفيها 14 متر في التلميطه، 14 متر باقا rouleau. ها هي كل واحد يفصل على حسب العبار اللي عنده. هذه هي التلميطه، وفيها 6 الكالدوات، 6 الكالدوات على هذا الشكل. الثمن اللي طالبه فيها 1700. نمره التليفون 06 41 23 01 47، مدينة قلعه سراغنه، وعلى الارسال لجميع المدن، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة. عندي الدار ديال الطلامط، ها هي ديال ال brocart، ال brocart ال bombé. شوف هاد البروكار راه بحال المطروز كيف ما كتشوفوا، شو اللوينات اللي فيه، لوينات رائعين. يا نقرب لكم الصورة، شوف كيفاش داير. ها هو خدها كلها ورده، ها هي راه كي الوجه كيظهر. ها هي خدها كلها دايرة بالمجدول كما كتشوفوا. العبار اللي فيها 14 مخده ديال 90، 14 مخده، وفيها 6 les cale-dos على هاد الشكل بالفيرزاتشي وعلى شكل باليزه. ها هي، وفيها 5 متر في التلميطه في البروكار، 5 متر، وفيها 11 متر في ال simple. هي 16 متر ما بين ال brocart وال simple. الثمن اللي طالبه فيها 1700. نمره التليفون 06 41 23 01 47، مدينة قلعه سراغنه، وانا الارسال لجميع المدن، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم اختي، عافاك اختي عندي واحد الفراشات، ها هو فرماجات، ها هما اختي كاينه الربعه قد هما نقيين ما فيهم حتى شي حاجة العيب. هانتي الثوب وباقيين غلاض، هانتي الغلط ديالهم شتي باقيين غلاض، هانتي ما فيهمش حتى شي حاجة العيب. كاينه الربعه ها هما اختي. بالنسبة اللي عنده شي كرونه زوينين، هانتي انا نبعد اش كدايرين في الكرونه. ها هما اختي كاينين ربعه الفرماجات، ها هما كاينين ربعه الفرماجات، الثمن ديالهم 250 درهم، 5000 ريال. هما اللي بغاهم مرحبا به، 5000 ريال. ماشي اللون ديالهم زوين ما فيه حتى شي حاجة العيب. ها شي ها هما اللون ديالهم الاصلي، ملي كتحولي التليفون كيتبدلوا. هما راه كرونه شتي فيهم حتى شي حاجة ديال العيب. اللي بغاهم مرحبا به، الثمن ديالهم 250. هاتف 06 40 15 34 74 كازا الحي المحمدي، 06 40 15 34 74 كازا الحي المحمدي. اللي بغا شي حاجة مرحبا به. السلام عليكم اختي، عافاك اختي عندي واحد الطليمطات هما في الكرونه، هما اختي ما فيهم حتى شي حاجة ديال العيب، هما فيهم شوني فوطه، هما نقيين ما فيهم حتى شي حاجة ديال العيب. هانتي الثوب ها ما محوك ما والو، ها شتي نقيين. هانتي ها المخدات على الجوجو الخدمة ديالهم، ها هي شتي الوجه الاخر شتي. ها اختي هاد الطليمطات نقيين، ما كاينش شي حاجة العيب. ها الوجه الاخر ديالهم شتي، ها هو الوجه الاخر. ها انت اختي، ها الوجه، ها اختي شتي، كاين شي حس العيب. ها اختي، ها اختي شتي، عندهم جوج وجوه، عندهم هاد الوجه وعندهم هاد الوجه فيه الذهبي. ها كاينين ثلاثة طلامط فيهم 3 متر في 3 متر قل 10، 3 متر قل 20، 3 متر و2 متر، 2 متر، 3 متر 80، 2 متر 80، 3 متر 14 مخده. هما 14 مخده على هاد الشكل. ها شتي، هانتي هما بخاد 14 مخده. هما الشكل ديالهم وها المخاد. شتي طلامط، ها هو الفاصل الاول، الوجه الاول والوجه الثاني، جوجو. شتي بالنسبة للثمن اختي 400 درهم. هما اختي 400 درهم، ما فيهمش حس العيب. هما شتي نقيين. هما و14 مخده، 3 متر في 2 متر 80 في 2 متر و14 مخده. الثمن ديالهم 400 درهم. اللي بغاهم اختي مرحبا به. الهاتف 046 15 34 74 كاسه الحي محمدي. 06 40 15 34 74 كاسه الحي محمدي. شكرا. بغى شي حاجة مرحبا به. هما اختي طلامطات نقيين. السلام عليكم اختي. وكاين عندنا الدار هذه كيف ما تيبان لكم الفيغون، تبارك الله ما شاء الله. الدار هضره على راسها، مخدومة بالمجدول كالون باللسان، داخل بال beige بال doré. المخدات راهم deux faces البنات، كاين هاد ال face نص نص وكاين هاد ال face كيجي كله ورده كيف ما تيبان لكم هنا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، يعني الذهبي غالب كيجي غزال هاد الذهبي هذا في التفريشه. كاينين 10 المخاد البنات، كاينين 4 ديال les cale-dos، وكاينه 13 متر كتبقى rouleau مرخمه على هاد الشكل. يعني هي اللي داخله في المخدة، اللي في المخدة هو اللي في ال panneau. هانتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله. الثوب البنات ما نحتاجش نوريه لكم ان شاء الله، راه اللي بغاتو ان شاء الله وكتاب ليها هي اللي غادا تقول لي ثوب صحيح تبارك الله ما شاء الله. هانتوما راه صبن ورب، ما كاينش غادي تشنتيف ولا شي حاجة. هانتوما راه جريتو انا بالضفاري، شوفوا تبارك الله. هانتوما كتبقى rouleau 13 متر، واللي بغاتو مرحبا. الثمن ديالهم 1100 درهم، الثمن ديالهم 1100 درهم. نمره التليفون 0702 63 41 40. طابيدو ارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع. السلام عليكم البنات. وجبنا لكم هاد الدار هادي بال gris وال bronze كيف ما تيبان لكم هنايا. المخدات راهم deux faces، هذا الظهر ديال المخدة، هادو مخاد ديال 90 البنات. الظهر ديال المخدة كيجي على هاد الشكل، والوجه كيجي على هاد الشكل، وربعه ديال les valises، ربعه ديال الكالدوات على حساب على شكل الباليزه، وكاينه 13 متر ديال التلميطه على هاد الشكل. واللي بغاتهم مرحبا. نمره التليفون 0702 63 41 40. تربيتي وارسال جميع المدن. الثمن ديالهم 1100 درهم. مرحبا بالجميع. السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. بسم الله على بركة الله. كاينين هاد الطلامط هادو ديال بكره الحفرة ما شاء الله، الهوينات غزالين فيهم الكرونه والباج. هاد المقره الاولى هادي الحرة، العبار اللي عندي فيهم 19 الخديات 70 سنتيم، مخيطه بال galon والسيفه غزاله فيها sur commande، فيها الخديه بحال وجه بحال ظهر. عندي فيها 12 المينيات، 6 فوقانيين و6 تحتانيين بحال الطميطه. كاينين 4 ديال الطلامط، المتر الاول 5 متر فاصلة 40، والثاني 4 متر فاصلة 60، والثالث 2 متر فاصلة 90، والرابع متر فاصلة 50. طلامط فيهم لاستيك. العبار اللي عطيتكم غير من راس لراس. نعاودكم العبار: 19 خديه ديال 70 سنتيم مع 12 المينيات، 4 طلامط، 5 متر فاصلة 40، 4 متر فاصلة 60، 2 متر فاصلة 90، متر فاصلة 60. اللي بغاهم 06 74 32 43 90. الارسال جميع المدن خارج المغرب ان شاء الله. هادو الثمن ديالهم 1900 درهم. السلام عليكم. كاينه هاد الدار هادي ديال المقره، هادي المقره المحفره ما شاء الله غزاله كما شفتوا معايا في اللوينات ديالها. العبار اللي عندي فيهم كاينين 12 خديه ديال 70 سنتيم، مخيطه بصفة البلديات المرمى، هذه كتخدم باليد. ومعاها 4 ديال les cale-dos، اللي بغا يديرهم كالدوات يديرهم، واللي بغا على هذا الشكل هكا مينيات. كاينين 3 ديال الطلامط، في المتر الاول 4 متر فاصلة 50، والثاني 3 متر فاصلة 50، والثالث 3 متر فاصلة 50. اللي بغاهم 0674 32 43 90. الارسال جميع المدن وخارج المغرب ان شاء الله. هادو الثمن ديالهم 1100 درهم. السلام عليكم اختي، لاباس بخير، اخباركم مزيان؟ كاين عندي هذا البلاكار ديال الالومنيوم، بلاكار ديال الالومنيوم هذا اللي بغاة مرحبا. جوج البيبان، بيبان فيه ديال الدجاج كتشوفوا هنا، هذا راه مخدوم خدمة commande، فيه الطاجيره ديالو هنايا، هنا راه مزيان، فيه حتى هذا الفرق هنا، كيكون فرق هاد الجهة مع هاد الجهة. البلاكار راه باقي زوين، خصها شي مسيحه وصافي. يعني هنا راه فيها الغبرة خصها تمسح منو. جوج البيبان وخدمه نقية فيه كتشوفوا، كله الومنيوم. العبار ديالو فيه متر و20، العرض ديالو هكا متر و20. وبالنسبة للعلو ديالو، العلو ديالو كاينه فيه تقريبا 70 سنتيم ديال العلو، 70. والغرق كان داخل، بالنسبة للغرق كاينه 40 سنتيم. اللي بغاة مرحبا، بلاكار باقي زوين نقي اللور ديالو كلشي، اللي بغاة مرحبا. هذا كاين عندي في كازا سيدي عثمان، تليفون 06 70 70 64 29. الثمن ديالو كيدير 600 درهم، الثمن كيدير 600 درهم. اللي بغاة مرحبا. كاين عندي حتى هاد العلاقة ديال بيت الماء ديال الكوزينة، يعني كان يدير اي بلاصة، العلاقة اللي هو يخدم راه مزيانه، فيها المجوره ديالها وكلشي. هذه كدير 100 درهم، 100 درهم اللي بغاة مرحبا. السلام عليكم، كي لاباس بخير، اخباركم مزيان؟ كاين عندي هاد الكونه، كونه ديال الدراري صغار زوينة، ديال التربية وكلشي زوينة، اللي بغاها مرحبا. كونه راه باقا نقية، عود زوين، وراه فيها خدمة زوينة، الشبكة ديالها لتحت اللي هو يحط فيها حويجات ديال الوليدات، وكاينه فيها المضربه ديالها، شوفوا الضربة راه باقا زوينة حتى هي، العود ديالها كله باقي مزيان. اللي بغاها مرحبا. من ناحية المونتاج راه كتفصل، اللي بغا يفصلها ولا شي حاجة كتفصل، وحتى هذه اللي بغا يهزها الفوق راه كيهزها على الفوق، اللي بغا يهبطها لتحت راه كيهبطها لتحت. يعني راه الفيسات كدير على حساب العبار اللي بغيتي. كتشوفوا راه نقية زوينة، باقا زوينة، اللي بغاها مرحبا. دابا هادو هنا كيتحيدوا، وهاد البلاصة كتخشي منها الحوايج ديال الوليدات ولا ديال التربية لتحت. هاد العود واحد اللي ما عندهاش، يعني راه خاصها واحد العود ديال هنا، اللي بغاها مرحبا. بالنسبة للعبار ديالها فيها متر و25، الطول ديالها متر و25، العرض ديالها تقريبا كفاها 75، العرض ديالها راه 75، العلو تقريبا كاين 80. هذه كاين عندي في كازا سيدي عثمان، التليفون 06 70 70 64 29. بالنسبة للثمن ديالها كدير 500 درهم، ثمن مناسب اللي بغاها مرحبا، 500 درهم. التليفون 06 70 70 64 29. السلام عليكم اختي، لاباس بخير، اخباركم مزيان؟ كاين عندي هاد الزربيه كتشوفوا راه باقا حاجة زوينة، اللي بغاها مرحبا. هذوك الزربيه دوك المزيانين كتشوفوا ال couleur ديالها كله باقي مزيان، اللي بغاها مرحبا. الزربيه راه باقا يعني مزيانه كيف كتشوفوا، كلها هكا ال couleur ديالها راه كله مزيان. فيها بالنسبة للعبار ديالها فيها 2 متر و90 في الطول، 2 متر و90 على 2 متر و40 في العرض. طول 2 متر و90 والعرض ديالها متر و40. اللي بغاها مرحبا. الزربيه راه كلها نقية، يعني راه ما فيها لا عيب لا والو، اللي بغاها مرحبا. هذه كاينه مصبنه مزيانه كلشي. هذه كاين عندي في كازا سيدي عثمان، التليفون 06 70 70 64 29. الثمن ديالها 400 درهم، ثمن مناسب، اللي بغاها مرحبا، 400 درهم. التليفون 06 70 70 64 29. السلام عليكم ورحمة الله على بركة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. وعندي حتى التفريشه ديال البروكار. بالنسبة للتفريشه حتى هي جديدة ما نستعملهاش، فيها 12 خديه ديال 90 واربعة المخدات طوال ديال الديكور، والطلميط كيبقى rouleau فيه 14 متر. هذا هو الشكل ديال المخاد. بالنسبة للمخاد كتفرشوا على وجه على الظهر، كاين هاد الفاصاده نص نص، والظهوره ديال المخاد راه كلهم مرضى على هذا الشكل. المخاد مخدم بالمجدول، وندوب اللسان وال galon 12 خديه ديال 90، وكاين 4 ديال المخدات ديال ديكور طوال اللي هما هادو. الطلبات كيبقى لولو في 14 متر. هذا هو الشكل ديال المخاد بالنسبة للون في ال gris وال blanc cassé والذهبي، وهذا هو الطلمات. هذه الرشمه ديال الطلمات. بالنسبة للثمن ديال التفريشه البنات حتى هي كتبقى ب 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. اللي مهتمة بغاتها تواصل معنا 06 78 53 22 37. كنتواجدوا في كازا والتوصيل الحمد لله راه عندنا متوفر في المغرب كامل، وكيبقى الدفع للاستلام البنات. كاع اللي خدات ما عندي شي حاجة راه حتى كتوصلها امانه كتخلصها. يلا اللي مهتمة تواصل معايا، مرحبا، في امان الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله على بركة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. وعندي حتى تفريشه البنات بال beige وال marron، دار غزاله ما شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة للتفريشه حتى هي جديدة ما مستعملاش البنات، فيها 12 خديه ديال 90 واربعة المخدات طوال ديال الديكور، والطلمات كيبقى لولو فيه 14 متر. هذا هو الشكل ديال المخاد. كنأكد على اللون البنات في ال beige وال marron. بالنسبة للمخاد مخيطين بالمجدول على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، و double لسان وال galon. بالنسبة للمخاد البنات راه كيتفرشوا على الوجه على الظهر، كاين هذا الفاص هذا نص نص، والظهوره ديال المخاد كلهم مرضى على هذا الشكل. 12 خديه ديال 90 واربعة المخدات طوال ديال الديكور على هذا الشكل، والطلمات كيبقى لولو في 14 متر. هذا هو الطلمات 14 متر في الطلمات. دار غزاله ما شاء الله. بالنسبة للثمن ديال التفريشه البنات كتبقى ب 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. اللي مهتمة بغاتها تواصل معايا على 06 78 53 22 37. كنتواجدوا في كازا والتوصيل الحمد لله راه عندنا متوفر في المغرب كامل، وكيبقى الدفع للاستلام. كاع اللي خدات ما عندي شي حاجة راه كتوصلها امانه كتخلصها. يلا اللي مهتمة تواصل معايا، مرحبا، في امان الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله على بركة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. وعندي حتى تفريشه ديال البروكار البنات. بالنسبة للتفريشه حتى هي جديدة ما مستعملاش، فيها 12 خديه ديال 90 واربعة المخدات طوال ديال الديكور، والطلمات كيبقى لولو في 14 متر. هذا هو الشكل ديالها. نقرب لكم ان شاء الله من المخاد. هذا هو الشكل ديال المخاد البنات. راه فايته حطيت التفريشه بحالها ردتها مولاتها بصحتها وراحتها. 12 خديه ديال 90 على هذا الشكل. بالنسبة للمخاد مخيطين بالمجدول على هذا الشكل، وال galon double لسان. بالنسبة للمخاد كتفرشوا على الوجه على الظهر، كاين هذا الفاص هذا نص نص، والظهوره ديال المخاد كلهم ورده على هذا الشكل. 12 خديه ديال 90 واربعة المخدات طوال ديال الديكور. بالنسبة للمخدات ديال الديكور البنات راه باقا كيتخيطوا مازال ما وجدوش ليا. اربعة المخدات طوال ديال الديكور، والطلميط هو هذا. هذا هو الطلميط، هذه الرشمه ديال الطلميط. دار غزاله ما شاء الله. هذا هو الشكل ديال التفريشه. 12 خديه ديال 90 واربعة المخدات طوال ديال الديكور، الطلميط باقي لولو في 14 متر. بالنسبة للثمن ديال التفريشه البنات حتى هي كتبقى ب 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. اللي مهتمة بغاتها تواصل معايا، مرحبا، على 06 78 53 22 37. كنتواجدوا في كازا والتوصيل الحمد لله راه عندنا متوفر في المغرب كامل، وكيبقى الدفع للاستلام البنات. كاع اللي خدات ما عندي شي حاجة راه حتى كتوصلها امانتها كتخلصها. يلا في امان الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم يسر. السلام عليكم ورحمة الله على بركة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. وعندي حتى التفريشه ديال البروكار. بالنسبة للتفريشه حتى هي جديدة ما مستعملاش، فيها 12 خديه ديال 90 واربعة المخدات طوال ديال الديكور، والطلمات كيبقى لولو في 14 متر. هذا هو الشكل ديال المخاد. بالنسبة للمخاد راه كتفرشوا على الوجه على الظهر، المخاد مخيطين بالمجدول كيف ما كتشوفوا معايا، وال galon و double لسان. كاين هذا الفاص هذا نص نص، والظهوره ديال المخاد كلهم بهاد الرشمه هذه. هذا هو الشكل ديالهم. 12 خديه ديال 90 على هذا الشكل، واربعة المخدات طوال ديال الديكور اللي هما هادو، وهذا هو الطلميط. دار غزاله ما شاء الله. بالنسبة للثمن ديال التفريشه البنات حتى هي كتبقى ب 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. اللي مهتمة بغاتها تواصل معايا، مرحبا، على 06 78 53 22 37. كنتواجدوا في كازا والتوصيل الحمد لله راه عندنا متوفر في المغرب كامل، وكيبقى الدفع للاستلام. كاع اللي خدات ما عندي شي حاجة راه حتى كتوصلها امانتها كتخلصها. يلا في امان الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم يسر. بسم الله. السلام عليكم الاخوان الاخوات. كاين هاد encastré la marque ويربول غاز كما كتشوفوا خدام مزيان، فيه البريكه ديالو، كلهم كيخدموا بالبريكه الا واحد. انا نجرب معكم تشوفوا مباشرة. العافية ديالو كما كتشوفوا على عينيكم راه عافية زرقاء، خدام مزيان la marque ويربول inox. باقي نقي كما كتشوفوا الليطه ديالو، ونقي حتى من التحت كما تشوفوا راه خدام مزيان. والثمن ثمن جد جد مناسب، هو 680 درهم. اللي بغاة مرحبا، وكنديروا الارسال لجميع المدن. انا عاود نجربه لكم باش تيقنوا بان راه خدام مزيان. كما كتشوفوا البريكه حتى هي بسرعة كتخدم، يعني ماشي كتبقى تقدروا بعد كتخدم. واللي بغاة مرحبا. بسم الله، السلام عليكم. عندي هذا ال air fryer la marque Touch. La marque Touch راه تقريبا ما شاء الله معروفة، غنية عن التعريف، باقا جديدة ما شاء الله. يلا مستعملة شي 3 ولا 4 المرات. l'état ديالها نقية نقية بزاف زعما على ضمانتي، انا نضمنها لكم. هاد ال air fryer المجير ديالها والشبيكه كلشي ما شاء الله فيها نقية بزاف كيف ما قلت لكم ما شاء الله. راه كتهز كطيب كلشي اللي عطيتوها ليها، عطيتوها الفريس كتقليها، عطيتوها الحوت كتشويه، طيب كفيته، يعني مجربه. هاد ال air fryer فيها سويرتات كتجي manuelle ماشي tactile. ملي كتركبوا ال prise كاينين جوج سويرتات، واحد ديال الدقائق وواحد ديال درجه الحرارة، يعني كتحكموا فيها بيديكم كيف ما بغيتو. نقية بزاف، والثمن ديالها ان شاء الله راه جد مناسب، 450 درهم. اللي بغاتها تواصل معايا ان شاء الله على الرقم 06 77 09 20 88، كازا درب السلطان، والتوصيل متوفر لجميع المدن ان شاء الله. 450 درهم ثمن جد مناسب بالنسبة لهاد ال air fryer، نقية بزاف. ها هي الحالة ديالها كيف ما كتشوفوا فيها، وريتها لكم من جميع الجوانب. السلام عليكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ها انتم البنات، كاين هذا ال fauteuil هذا عود شوكه البنات، شي حاجة زوينة. كاين هذا ديال 3 البلايص بحال هكا كيجي مشروك، وكاينين هادو بلاصة بلاصة. ها هما اللي بغا يحطهم حدا بعضياتهم ولا يفارقهم. العود البنات، العود راه شوك، راه العود شي حاجة زوينة. اللي بغا كاع يفيرنيه من الاحسن، وراه باقي زوين، ولكن اللي بغا يفيرنيه من الاحسن يخرج تبارك الله يشعل. ها انتم هادو راه بونجات، ها انتم راه باقيين تبارك الله واقفين. ها انتم هذه الفوقانيه ديالها، ها انتم. المهم نوريكم باقي نقي بزاف الظهر ديالو، ها انتم شوفوا الظهر ديالو باقي نقي بزاف. المهم اللي بغاهم ان شاء الله بحول الله الثمن ديالهم. المهم هذا البنات راه فيه في الطول ديالو راه فيه متر 90 الطول ديالو، العرض ديالو راه 70، وهادو تما راه فيهم 70 70. ها هما اللي بغا ان شاء الله الثمن مناسب باذن الله، الثمن ديالهم 1000 درهم. ها هو رقم التليفون 064 01 21 51، كازا إرسال جميع المدن، ومرحبا بالجميع ان شاء الله. ها هو اللي بغى شي حاجة مرحبا به. السلام عليكم البنات، ها نتوما كاين هذا البلاكار، ها هوايا. ها نتوما راه فيه 5 ديال البيبان، كاين هادو جوج بحال هكا، وهادو جوج فيهم الزجاجة، وكاين واحد بحال هكايا. صحيح البنات العود ديالو شوك. ها نتوما سمحوا لي مع عالي عليا، المهم نحاول نوريكم ها الداخل ديالو. ها نتوما اش دايرين هنا. المهم راه باقي صحيح البنات، راه فيه مترو 2 مترو البنات و30، 2 مترو و30 في الطول، راه كبير ما شاء الله. والعرض ديالو تقريبا 60 تقريبا، المهم واصله ل 60 تقريبا، بقات شي سنتيمات. ها هي اللي بغا ان شاء الله الثمن ديالو هو 600 درهم. اللي بغا رقم التليفون 064 01 21 51، كازا إرسال جميع المدن، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم البنات، كاين هذا الماريو البيع 4 البيبان. هذا البنات مصيب عند النجار. ها نتوما الصح والعمل البنات، الصح والعمل. العود ديالو، البيبان ديالو، الوسط ديالو، كلشي عود صحيح. ركبي وعاودي، خدي راحتك، ماشي بحال هادشي اللي سواقي دابا. المهم اللي بغاتو البنات راه غتجي تقلبوا ان شاء الله، راه غيبان لها الفرق. راه العود ديالو غليظ وصحيح. انا صايبوا لي السيد من العائلة نجار ب 2100 درهم. دابا البنات بغيت فيه 35 1750 البيع ديالو. وسولوا في السوق البنات شحال دايرين. هانتوما اللي بغاتو مرحبا بها، تسول على راسها في السوق شحال دايرين وتجي اختي مرحبا. باقي جديد مستعمل مده شهرين. اللهم يسر الجميع. 06 41 29 90 35، الدار بدا سباته، والارسال لجميع المدن. السلام عليكم صاحبات القناة. عندي هاد الماريو كيف ما كتشوفوا، ها هو فيه 4 ديال الجهات. ها الجهة الاولى فيها 4 ديال الطاجيرات غارقين، ها الجهة الثانية فيها العلاقات، النص فيه العلاقات حتى لهنايا، وها الجهة الاخرى حتى هي ديال العلاقات. ها انت هما البيبان جوج هنا محلولين، ها هما. وهنايا كاينين المجوره، هذا هو المجر الاول. المجر الثاني ها هو كاين، ولكن ما فيهش من هنايا السكة، يعني اللي بغا غيلصق هنايا السكة. والجهة الرابعة هي هذه، ما فيها حتى شي حاجة، راهم اربعة ديال الجهات. وهنايا لتحت فيه البيبان حتى هما فيهم طاجيرات، هنايا هما البيبان، وهنايا المجوره كيف قلت لكم المجر الاخر ها هو كاين، خاصو غير هنا تقاد ليه السكة صافي. الطول ديال الماريو 2 متر والعرض 2 متر، هو هذا باقي مزيان ما فيه حتى شي حاجة. ها هو الثمن 900 درهم، مدينة الدار البيضاء بالضبط البرنوصي. السلام عليكم. كاينه هاد الناموسيه هادي ديال بلاصة. بالنسبة للناموسيه راه العبار ديال 90، العرض يعني ديال 90، ومازال جديدة الماطله، مازال في الميكه ديالها غادي تشوفيها ها انت كي دايرة. واللون الناموسيه حتى هو زوين صراحة، هاد اللوين زوين. اللي بغاها راه يتواصل معنا على الرقم 06 44 14 04 02، مدينة الدار البيضاء، والارسال راه داخل كازا. بالنسبة للثمن ديالها 1100 درهم، الناموسيه كاملة مازال جديدة 1100 درهم. اللي بغاها يتواصل معنا، والله يحفظكم. الناس اللي غيتواصلوا معنا الناس معقولين اللي يكونوا غادي يشريو، والله يسر الامور للجميع. شكرا. بسم الله. السلام عليكم. عندي هاد les articles ديال الفضة، هما فضة مستعملة قديمة ثقيلة مكاشيه، ما فيها تقريبا حتى شي عيب. شوفوا هاد العماير اللي بصراحة غنيين عن التعريف، عماير اللي الناس ما بقاتش كتستعملهم في سكر وتاي ونعناع. كنعاود ديما تنعاود نقولها لكم ان الناس ولات كتستعملهم في الحلويات. عندي هاد العماير وهاد الصينية، اللي بغى العماير ثمن، واللي بغى الصينية ثمن، واللي بغاهم جوج ثمن. المهم كنقول في العماير بوحدهم 900 درهم، وكنقول في الصينية 500 درهم. اللي بغاهم جوج غنحسبهم ليه 1300 درهم، وراهم الصينية ثقيلة، وهادو راه تقريبا معروف الثمن ديالهم في السوق، تقريبا 200,000 درهم وقلال. عندي هاد الطبيقة هي صغيرة وما نقولش لكم كي دايرة، شكل رائع فيها. شوفوا السقطه فيها، شوفوا ثقيلة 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 بمعنى الكلمة ثقيلة. شوفوا سمعوا كاينش مكاشيه، اكيد مكاشيه. شوفوا ال cachet، cachet تقريبا ديال النسر. هذه كيقول لها طبيقه ديال السبوله، كنطلب فيها 400 درهم، وراها كنأكد على انها ثقيلة. اللي بغاهم الف مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74 كازا. وشكرا. الطريقة راها صغيرة. السلام اختي، بخير هانيه، امورك على خير. هاتي هو عندي هذا ال encastré، ها هو ديال الزاج، ها هو باقي نقي، ها هو شتي عافيته راه زرقاء مجهده. هاتي ها هو ديال 3 الريوس، هاتي شتي ها هو غير انا ناقصه في الطاندور. ها الماركة هي ديال برا، هاتي اللي بغات تزيد ديك الساعة راه هي غادا تزيد. ها شتي ها هو باقي نقي، ها هو ديال الزاج في الكحل، ها الماركة ديال برا من التحت راه باقي نقي البنات. ها هو اللي بغاتو رقم التليفون 07 80 34 59 20. هاو 600 درهم سيدي مومن كازا، ارسالية داخل كازا وخارج كازا. هاو راه باقي نقي مات، ها من التحت هو باقي نقي. ها موصيني شي وحدين، ولكن اختي راه مشات لي النمرة شحال قدني نبقى عاقل. هاو اللي بغاتو مرحبا. شتي السلام اختي، بخير هانيه، امورك على خير. هاتي اختي ها هو عندي هو ال encastré ديال الزاج في الكحل، هاو ديال 5، ها هي الماركة، ها هي هاتي راه باقي نقي، ها هو ديال الزاج، هاتي الحديدات ديالو. ها هو اللي بغاتو مرحبا. رقم التليفون 07 80 34 59 20 كازا سيدي مومن. اللي بغاتو 800 درهم. راه السلعة كلها ديال برا، راه ثقيلة، اللي كتقدم من عندي راه عارفه. مرحبا. ها اللي بغاتو مرحبا. السلام عليكم. عندي واحد الماكينة ماركة ديال تركيا، سميتها Golden Ray، automatique، كتصبن كتشلل كدير كلشي، كتنشف كلشي. carte mère اللي خسره لها، انا ما بغيتش نعاود نصايبها حيت شريت وحده اخرى، داكشي علاش. اللي بغاها راه يصايب لها carte mère، والثمن طالبه فيها 700 درهم، 700 درهم، وسكنه في كازا، اقامه توزر. نمره التليفون 0632 22 36 31، 0632 22 36 31. بغا يتواصل معايا. اختي كي دايرة، لاباس عليك بخير؟ عافاك اختي عندي هذا الفران بغيت نبيعو، ها هو راه باقي مزيان، باقي نقي، هما اللاطات ديالو ماركة فيتكو. 70 اطرو من ورا من الداخل، ما باقي نقي. هذا هو شاعل. هو باقي مزيان، اللي بغا مرحبا. الثمن والنمره راهما. السلام عليكم اختي، عندي 3 طلامط، عرض 3 طلامط، 2 متر 2 متر 2 متر، العرض 70، طلامط بالصدر بلا عود العالي، و10 المخاد باقيين جداد ونقايه. اللي بغاهم مرحبا، كنقول فيهم 9000 ريال، واللي بغا مرحبا، باقيين نقايه وباقيين جدادين. العنوان حي مولاي رشيد، الدار البيضاء. السلام عليكم اختي، عندي هاد طلامط 3 طلامط 2 متر 2 متر و11 مخده، العبار 70، العلو 50، بلا عود. اللي بغاهم مرحبا، كنقول فيهم 500 درهم، باقيين جداد ونقايه، واللي بغا مرحبا. نمرة التليفون ديالي، الدار البيضاء. السلام عليكم اختي، عافاك بغيت نبيع هاد الخاميه هادي كما كتشوفي باقا جديدة، عمرها تصفنات، باقا السفيفه ديالها كاملة طاحه فيها حتى وحده كما كتشوفي، معها هاد ديالها. العبار ديالها اختي 4 متر على 2، كنطلب فيها 5000 ريال. انا سيد الدار البيضاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخير زدي هاد الساعات عندك في القناة ديالك، الله يرحم الوالدين. هادو واحد الساعات عليهم اقبال كثير، اماكن كورسه معروفين. هادي فضية، ها انتم كيفاش كتشوفوا. اللي بغى شي حاجة يدخل عندي الواتساب نزومي ليه نوريه. هادي ماركة كورس، هادي 180 درهم، هادي فضية ها هي كيفاش كتشوفوا من القرب، ها هي مطبوعة من يعني من تحت ديالها هي مطبوعة. نتمنى تكون يبان لكم هادشي. وكاينه هنا في la ceinture مكتوبة ستانليس، يعني راه منقوشه فيها محفورة فيها. المهم ها السدان ديالها، نتمنى يكون واضح لكم هادشي. هي السدان ديال كيفاش كتسد، ملي كتبغي تحليها عاوتاني هانتوما كتسد بحال هكا، كتبغي تحليها كتحليها بحال هكا حتى كتحل. نتمنى تكون هادشي واضح. بالنسبة لهادي les dorés، اللون ديالها ماشي الصفر، هذاك اللون الذهبي، اللون ديال الذهب احمر. ها هي الطابله ديال هذيك حال حتى هي نفس la marque مايكل كورس، فيها les pierres الحجر من الجوانب. ها هي اللي بغى شي حاجة يدخل عندي. هادو عندهم اقبال كثير، يعني راني كنبغي عاوتاني نمشي ندير لهم les commandes في مولات المحل، كنبقى نتسنى عاوتاني حتى كتجيبهم. ها هي غير هما كيسولوني عليهم بزاف الناس، ملي مثلا كتجيب شي حاجة وكتسبع كيعاودوا يسولوا عليهم. مايكل كورس ها هي منها montre منها مكانه. هذه 160 درهم، هذه 160 درهم، وهذه 180 درهم. بغى شي حاجة مرحبا به. النمرة اللي كاين فيها الواتساب بوحدو ما فيهاش المكالمة 077 65 36 44، هذه فيها غير الواتساب. اللي فيها المكالمة فقط بدون واتساب 07 05 28 35 44، قرب اناسي، مرة اتصال النساء فقط. الله يجزيكم بخير. هذه اللي encadrée، هذه اللي فيها الكادر اللي مدور على ستيلو، هي اللي فيها غير المكالمة ما فيهاش الواتساب 07 05 28 35 44. اللي بغى يدخل الواتساب مرحبا به، كيهضر في الواتساب او كيتكلم vocal. هي 07 07 65 35 44. السلام عليكم.